خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ كيف ما شفتوا معايا هذاك البانكو ديال décoration ديال نويل، مصوبين كلشي بيديهم، الحليوات، كما وريتكم، كيف ما شفتوا في الفيديو. هذاك الشيء واحد، كيف ما قلت لكم، سمحوا لي، قلتها في انستغرام، بمناسبة الناتالي كيديروا بحال البارح داروا الحلوة وداروا décoration، داروا بحال داكشي، كيبيعوه وفلوسهم كيمشيو la chiesa. اليوم هذاك الشيء اللي غيبيعوه غيمشي للروض، كيشريو ليهم باش كيصاوبوا الالعاب، كيشريو ليهم باش كيصاوبوا، باش كيلعبوا، بعض المرات كيصاوبوا حتى هما décoration، كيعلموهم. المهم كيشريو الحوايج اللي ما كيجيبوهمش الوليدات، كيشريوهم ليهم همايا. مهم، كما قالوها لينا، كاين دايرين groupe في الواتساب ديال الروض ديال l'asilo، فيه الامهات والمعلمات. كانوا علمونا بان غيكون هذا النهار اللي بغى يجيب شي حاجة يجيبها، بحال حلوه، بحال حلوه torta ولا بسكوت ولا décoration، مهم شي حاجة اللي غتباع وفلوسها كتمشي l'asilo اي للروض. المهم انا صوبت ليهم كيف ما شفتوا ديك الحلوة ديالي اللي كنصوب دائما بالكاكاو والقهوة والفاكهه frutta secca، و ديتها ليهم، عجبوها، حماقوا عليها، هي الاولى تباعت. عرفتي شحال عطاو فيها؟ عطاو فيها 30 اورو، 30 اورو، يعني 300 درهم اللي خداتها خلص باش خلصاتها. المهم هما ما كيحطوش الثمن، كيحطوش الثمن، كيقولوا لك تحطي offerta. offerta يعني الثمن اللي شتي انت كيستاهل هذيك الحاجه، اولا بحال كتصدقيها وصافي. مهم décoration، كلشي، كل حاجه، كل واحد كياخذ اللي عجبو. انا عجبني واحد الديكور، انا كي واخا ما كنحتفلش انا بالناتالي، ولكن عجبني بزاف لانه ما فيهش شي signe ديال الناتالي. شفتوه؟ غادا نعلقو في الدار ديالي. عطيتهم حتى انا 10 اورو فيه. وكاين هذاك الشيء كاع اللي وريتكم، شاركتو معكم هذاك الطبلة اللي مصاوبين بالديكور داكشي، ودايرين كذلك واحد البليصه فيها اتاي، thé ديالهم بطبيعة الحال، ماشي اتاي ديالنا، ودايرين ال vin brûlé. ال vin brûlé اللي هو الشراب احمر بالاعشاب باش كيسخنهم. عرفتوا راه كرمنا، عرفتوا؟ شوفوا يدي انا راه كرمنا يديا كازين، نقولش لكم راه ما واضحش، راه حمرين يدي، حمرين، راه ما بينيش في الكاميرا، حمرين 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 حمرين. دابا راه باش شاده التليفون يديا كازين. المهم كنقول لكم تبارك الله عليهم صراحه، كيديروا داكشي زوين، كيتهلاو في الوليدات. شوفوا دابا شنو الاستفادة اللي غيستافدوا. شوفوا اوه يديا كزو كزو كزو، ما عندهم حتى استفاده، غير غيجمعوا دوك الفليسات يعطيوهم للروض، وهما ما يعني الامهات. المهم حنا كنا ربعه الامهات، جات حتى واحد الاخت مغربية ساره، هي جابت ليهم هادوك les muffins اللي صورت لكم، تبارك الله على زويونين حتى هما. ساره les muffins تباعوا ربعه ربعه، عطى فيهم الراجل 50 اورو، والله العظيم. هما كيحسبوا داكشي بحال صداقه، بحال تبرعات، بحال ماشي الحاجة ضروري خاصها قيمه، لا. مهم الامهات معذبين ومصوبين هذاك ال décoration، كلهم مصوبين باليد، مصوبين باليد الامهات اللي مصوبينهم، صراحة زوينين رائعين. داكشي علاش انا عجبني هذا، خديته. دابا ملي نعلقو نوريه لكم. هذاك الطريف ديال العود مدور كيف ما كتشوفوه، وملصقه فيه هذيك السينته، وهادو قالت لي لقطناهم من الغابة وصبغوهم وداروا لهم ال brillant وملصقينهم. شوفوا هنا لتحت واحد القليب حتى هو بالثوب ديال الخنشه كيف ما شفتوا. صراحة كي كي كي. تيمبينياو كما كنقولوا، كياخذوا l'impegno باش كيصاوبوا هادشي. صراحة كل حاجة عندهم كيعطيوها قيمه، كل حاجة عندهم بوقتها. دابا بالنسبة لناتالي عرفتوا دابا ياخذوا، دابا دخلوا يصليو في ال chiesa. انا جيت لداري اليوم صافي، انا خصني نمشي. 10 دخلوا يصليو، غيصليو واحد الساعه، ل11 غيخرجوا. داكشي كلشي غادي يتباع، اللي غيخرجوا من ال chiesa كلهم غيشريو داكشي. مهم، نتمنى ان هذا الفيديو خفيف ظريف تشوفوه يعجبكم. قلت غير نعطيكم فكرة بالنسبة للناس اللي في المغرب وياخذوا فكرة على هذا الموضوع. ماشي لانه حيت ماشي عيد ديالنا ولا ماشي خارج على الدين، احنا ما كنديروا حتى شي حاجة خارجه على الدين، انما مساعدات، لانهم حتى هما كيتساعدوا معنا، حتى هما راهم مقابلين وليداتنا، مهلين فيهم، كيتعاملوا معاهم زوين، كيعلموهم شي اشياء حنا راه ما نقدروش نعلموهم ليهم، ما نقدروش نوريهم ليهم. يدي زراقو بالبرد، يدي الزراقو بالبرد. مهم، مع السلامه، الى فيديو اخر. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم.